ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر.
خلق الإنسان من علق بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء الله والفتح بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا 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 فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم.
दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। ये दुआ का वक्त है।